السلام عليكم الأخوات. بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو باسم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. هانتم الأخوات، هذا واحد القميص نص طوق جاكار بالعقيق المهرس. ها هو عقيق مهرس وكويل دايز بالضريز ديال واحد، ما شاء الله طلع زوين. نص طوق ديال الجاكار وتحت منه هابط بال gourmette بالعقيق، هو تحت لتحت سديته من تحت بال gourmette. وهذا دريس ديال جوج وقراصو عقيقة. نتمنى يا ربي ان شاء الله يعجبكم، يعجب مولاتو من الاعجاب ديالكم. كنتمنى منكم الاخوات شي كومونتيرات زوينين بحالكم بحال قلوبكم، عاونوني بكومونتيرات. شكرا للجميع، نتمنى ان شاء الله يا ربي ينال الاعجاب ديالكم وتلبسوا مولاتو بالصحة والراحة يا ربي. وشكرا للجميع، تحياتي.